تجينا حالات بتعاني من الربو، بيحتاج 6 جلسات، بيستنشق ال machine، في machine بتضخ رذاذ ملح، بيستنشق لمدة 45 دقيقة، وتاني جلسة عامة بياخد 20 دقيقة استنشاق وبعدين بتغطى بالملح كامل. وفي بتجينا ناس عندها بتعاني من الصدفية، الإكزيما.